مراجعة أول 4 حلقات من مسلسل نص التاني للفنان الكوميدي علي ربيع. وقبل ما نتكلم عن المسلسل كان نفسي أسألكوا سؤال، هو أنتوا مش ملاحظين إن علي ربيع بقاله فترة بيعمل أفلام ومسلسلات الأحداث كلها بتدور إن في بنات كتير بيحبوه؟ لا ده مش بيحبوه بس، دول بيعشقوه. طب هو الكلام ده ما بيفكركوش بحد؟ والله يا جماعة أنا لا بتريق ولا بقلل منه خالص، بس هو فعلا الموضوع زاد عن حده. أنا بس يعني بتكلم على علي ربيع كمواصفات ما ينفعش يلعب دور الجان، أصل هي مش بالعافية يعني. المهم عشان الانترو ما تبقاش طويل عليكم، يا ريت تعملوا لايك وتشتركوا في القناة لو لسه ما اشتركتوش، ودوسوا على جرس التنبيهات عشان يوصل لكم كل الفيديوهات الجديدة. أنا حسن حسام وده فيديو جديد من نجم شباك. ونجم شباك فيديو النهارده هو مسلسل نص التاني إنتاج منصة شاهد، والمسلسل من بطولة الفنان علي ربيع، وبيشاركوا البطولة الفنان محمود البزاوي والفنان محمد محمود والفنانة سلوى عثمان والفنانة إيمان السيد. والمفروض إن كل حلقة من حلقات المسلسل هيكون في فنانة بتشاركوا بطولة الحلقة. وأول 4 حلقات اتعرضوا من المسلسل كان بيشاركوا البطولة الفنانة ميرنا نور الدين والفنانة رنا رئيس والفنانة سراء جوبيل. والمسلسل ده من تأليف إياد صالح ومن إخراج عمرو صلاح. المسلسل ده تصنيفه كوميدي وبيتكلم عن نادي موظف في بنك. حياته كانت عاديه جدا وما فيهاش اي مشاكل الا مشكله واحده، انه مش عارف يكلم اي بنت وهو بيعجب بيها، وكل ما يفكر ياخد خطوه كان بيفشل لحد ما بيلاقي الحل في محل الانتيكات بتاع جده. والحل بيبقى في كارت شبه كروت اعياد الميلاد كده، ناحيه بيبقى مرسوم فيها قلب والناحيه الثانيه بيبقى مرسوم فيها سهم اللي هو سهم الكيوبيد اله الحب. والمفروض بقى ان اي واحده هتعجبه هيكتب اسمها في الكارت فيسيبها سهم الكيوبيد فتقع في حبه. وبنعرف بعد كده ان السهم ده مفعوله 3 ايام وبينتهي. وجده كان سايب له جواب مع الكارت ده بيحذره فيه انه لو ما قدرش يستغل الكارت ده هيخسر حياته. كده انتوا عرفتوا كل حاجه عن المسلسل. تعالوا بقى نتكلم عن ايه اللي عجبني وايه اللي ما عجبنيش، وخلينا نبدا باللي ما عجبنيش عشان انا شرير. المفروض ان المسلسل ده مسلسل كوميدي، وعلي ربيع ده من نجوم الكوميديا الجامدين اللي موجودين دلوقتي. انا عارف ان في حد هيجي يقول لي هو مين ده اللي من جامدين، وانا بحترم وجهات النظر دي والله، بس خلينا متفقين ان اغلب اعمال علي ربيع نجحت جدا وخصوصا المسلسلات، وفي ناس كتير بيحبوا مسلسلاته جدا وبيتفرجوا عليها مره واثنين وثلاثه، فهي كده كل واحد وذوقه. وبالرغم من كل الكلام اللي انا قلته ده انا مش قادر ابلع ان المسلسل ده كوميدي بصراحه. هو انا ضحكت في كذا مشهد بس قليل قوي على فكره ان ده مسلسل كوميدي، وان ده علي ربيع اللي هو كوميديان صرف يعني ما بيعملش حاجه غير الكوميدي. واصلا لما ضحكت الضحك ده كان عباره عن ابتسامات مختلفه الاحجام، يعني مش ها مثلا. اكتر حاجه بقى عجبتني في المسلسل ان كل حلقه بنجمه مختلفه، وطبعا علي ربيع هيبقى عايز يتعرف عليها ويرتبط بيها، وده هيخلق له مواقف كوميديه كتير ومختلفه، ودي حاجه انا بحبها عموما في اي مسلسل. مش ان علي ربيع يظبط مع بنات، لا انا بتكلم ان كل حلقه بفكره جديده. اصلا المسلسلات عندنا بتخليك تمل وانت لسه في الحلقه الاولى، فعشان كده بقول ان نقطه زي دي هتخليك تتفادى حته الملل يعني. وحاجه كمان عجبتني في ان المسلسل كله على بعضه 10 حلقات، يعني مش هتلحق تمل، ده انت ممكن تخلصه في سهره خميس او جمعه، يعني على حسب اجازتك. بص ظبط وكلمني. وعلى فكره انا مبسوط جدا ان الحمد لله اقتنعنا بفكره ان المسلسل يبقى 8 حلقات او 10 حلقات او حتى 15 حلقه، ونسينا فكره المسلسلات اللي هي 30 حلقه. وحتى لو لسه في 30 حلقه فكويس يبقى في ده وفي ده. الاهم من ده كله انه والنبي يا جماعه نشوف مواضيع جديده وشخصيات ما اتعملتش قبل كده، يعني افكار من بره الصندوق او حتى من جوه الصندوق، المهم تتكتب صح وتتنفذ كويس. احنا بقالنا فتره ما فيش فيلم او مسلسل عمل ضجه كده وطلع جيل جديد ونجوم جداد. يعني اخر حاجه فاكرها عملت ضجه بعد الثلاثي هشام ماجد وشيكو واحمد فهمي كان جيل مسرح مصر، وبعد كده جيل SNL بالعربي، اللي هم كلهم دلوقتي بقى نجوم وابطال افلام ومسلسلات وبيجيبوا ايرادات. ها فين بقى اللي بعد كده؟ هو دلوقتي في جيل جديد بيحاول يظهر زي عصام عمر وطه دسوقي، بس دول 2 بس. انا شايف ان المفروض يكون في اكتر من كده. واخيرا ده كان رايي في اول 4 حلقات من مسلسل نص التاني. لو اتفرجتوا عليه اكتبوا لي رايكم في التعليقات، وطبعا هيبقى في فيديو بعد ما المسلسل يخلص هنتكلم فيه عن كل حاجه، وهل المسلسل فعلا طلع جامد وهنرجع نتفرج عليه تاني زي مسلسلات كوميدي كتير بنرجع نتفرج عليها دلوقتي، ولا هي مره اللي هنشوف فيها وهيتنسي. وفي النهايه لو عجبكم الفيديو يا ريت تعملوا لايك وتشتركوا في القناه لو لسه ما اشتركتوش، وتدوسوا على جرس التنبيهات عشان يوصل لكم كل الفيديوهات الجديده، واعملوا شير للفيديو مع صحابكم اللي بيحبوا المسلسلات والافلام. سلام.